المشاهدين، حياكم الله. احنا اليوم بالرمادي، تقريبا بمركز المحافظة على الشارع العام. كانت لنا جولة، بصراحة جولة عامة، لكن استوقفنا هذا العنوان، مثل ما تشوفون، صوغة هوم، دا يعلن على موضوع تخفيضات منتصف الموسم، يعني يقول من 10% إلى 50%. الموضوع أنا أشوفه يستحق أنه نسوي جولة بداخل هذا المكان ونتعرف على التفاصيل أكثر. خليكم ويانا. مشاهدينا، الموضوع الظاهر مغري بصراحة، فاحنا نستأذن من أصحاب المكان ومن ثم نكمل جولتنا. السلام عليكم، شلونك حبيبي؟ اهلا وسهلا. تعرف حياك عليك. الله. طارق زياد. طارق زياد. نعم. الموضوع عجبنا كلش. الله يحفظك. الواجهة بسم الله ما شاء الله. الله يخليك. فإذا تسمحوا لنا أن تكون جولتنا بداخل هذا المكان. خذ راحتك، مجمع لك. أشكرك جدا. فدوى لك. شكراً. حياك الله يا الله يحفظك. التفاصيل بهذا المكان كثيرة. السلام عليكم، شلونك حبيبي؟ وسهلا، حياك شلون الله، يا صحتك؟ هلا بك، الله يسلمك. نتعرف عليك. وليد من الرمادي. حياك الله، اهلا الله وسهلا. حيا نباك، الله يسلمك. يعني خوش كمية ما شاء الله. اي، لا، بعدنا بالبدايه. بالبدايه؟ إيه. يعني الجولة ما انتهت؟ لا، بعدها طويله. اي، اللي يجي هنا أنا لازم ياخذ جولة طويلة حتى يكمل. بهيك حاله راح يصرف هوايه. شو تسوي؟ صح. ما نقدر نرد الحجيه. بارك الله فيك. الله يبارك فيك. شنو رايك بالمكان بشكل عام؟ لا، ما شاء الله، يعني باعتبار يعني شامل لكل الاغراض اللي تحتاجها بالبيت. احنا لحد الان بصراحة ما تجولنا، لكن صادفناك وحبينا ناخذ رايك. صدفة حلوة ان شاء الله. ان شاء الله. الله يسلمك. يعني اذا تدخل هنا ب 500 الف دينار، ايش قد يبقى منهم؟ ما اعتقد يبقى شيء. اذا الحجية وياك. الحجية واذا بوحدك؟ نص، بس اذا الحجية وياك ضعف. اذا هو بالنسبة للاسعار، ما عرفنا اسعارهم بشكل عام. اسعارهم زينة زينه، معقولة بالنسبة للاغراض الموجوده، يعني بضاعة حلوة واسعارها زينه. لاحظ. اي، لا. لحد حلوة. الان ما شفنا الطوابق البقيه، لكن بشكل عام هي الامور المنزلية يعني. اي، باعتبار يعني كل اللي يحتاجه ويتطلب المنزل هو موجود هنا. اي، وبضاعه حلوة وما شاء الله عليهم. وهذه بداية الجوله. بداية الجولة. الله يساعدك. الله يسلمك. انا اشكرك جدا. حبيبي، ممنون. على راسي، كل السلام عليكم، اهلا وسهلا، كل هلا بيك. تعرف عليك. حمد، حمد. نعم. مخلص حمد. حمد. نعم. مخلص. نعم. حياك الله. هاي ودوم. مخلص بعملك؟ مخلص بعملي. متاكد؟ ان شاء الله. اقدر اخذ فكرة عن نعم. هذا الطابق بشكل سريع؟ نعم، شنو تريد مثلا؟ يعني فكرة عامه، من شنو يتكون؟ فقط الامور هذا المنزلية يتكون من يعني؟ منزليه، من قداري، من طاوات، من شكردان مال المطبخ، من سلات مال المواعين، كل شيء يتكون، نعم. اذا هي الادوات اللي تحتاجها أم يحتاجوها البيت. المطبخ، ام البيت، نعم. ام البيت. نعم. شلونها ام البيت من تكون بهذا المكان؟ والله تحتار بالغرض، اي والله. مو تمام؟ اي والله. اسعاركم شلونها بشكل عام؟ اسعارنا مناسبه. مناسبه. اي نعم. شفت انه موضوع التخفيضات، الاعلان بواجهه المكان، يعني من 10 الى 50%، هذا حقيقي؟ اي نعم، حقيقي. حقيقي. نعم، حقيقي. نعم، كل الطوابق صارت نسوي خصم على كل الغراض، مثلا شغلات الزبون يعجبه ويريد ياخذها، نسوي له عليه خصم. نعم. حلو. نعم. نرجع أي زبون. خلينا نلطف الجو شوية. انت ما محدث من ايام كورونا لحد الان. نعم، اي والله. على التحديث القديم، مو؟ لا، مو هاي، تحسس من الريحه. ها. أي صحة والله. وعافيه ان شاء الله الله. يعافيك صحة حبيبي. وعافيه، انا اشكرك جدا. يعافيك. ممنون. كل هلا بيك. حبيبي. السلام. شلونك حبيبي؟ الحمد لله. تعرف بخير. عليك؟ اسماعيل عماد جندي. حياك، اهلا وسهلا بك. رايك بالمكان، بس اريد رايك الحقيقي بدون مجامله. المكان يعني مناسب وحلو. مرتب. أسعار والأسعار؟ مناسبة. زين، ليش ذكرت الاسعار بالاخير يعني؟ لا، يعني من راح يدفع؟ أسعار من راح يدفع؟ أهلي. شوفوا مشاهدينا، انا من شخصت الموضوع مو اعتباطا، هو ذكر ان المكان كلش حلو، مرتب، وما ذكر موضوع الاسعار، اذا حضرتك ما مهتم موضوع الاسعار. إيه. شلون ما يكون اكو إيه. من يدفع، مو تمام؟ تمام. المكان عجبك 100%؟ ايه تمام. حلو. ما اشترى شيء لحد الان؟ بلى. اخذت؟ ايه. ايه. بس الجولة مستمرة. ايه. عائلتك موجودة وياك؟ ايه، موجودة. راح يدفعوا الحساب، مو؟ إيه. حكي بياناتنا. انا اشكرك جدا، ممنون. عليكم السلام، حياك الله. شلونك حبيبي؟ اهلا وسهلا. تعرف عليك؟ اسمي انس. حياك الله انس، انت مسؤول هذا الطابق؟ اي نعم. إحنا طابق بيع المفروشات. بيع طابق اولا؟ الطابق الثاني. ثاني. مصاغه هوم. اي نعم. اذا هو مدى اشوف انه مختص فقط بالمفروشات. طبعا هذا يعني اذا الطابق اشوف يعني انه يعني العاب الاطفال مثلا. اكو امور معينة الخاصة بتنظيف البيت، مو تمام؟ اي نعم، اجهزة كهربائيه، مكانس، قلايات الهوائيه. عندك هم قسم الالعاب. وقسم المفروشات وطبلات و table لامات كهربائيات بشكل عام. بصراحة المكان هو كله انيق. اي نعم. بس هنا الاناقة تختلف. اي نعم. اشوف انه اكو لمسات فنية. أي مضبوط. بعض التفاصيل كلش حلوه. اكيد. شلون اسعاركم؟ ماشي. الاسعار هنا يعني تختلف حسب البضاعه، حسب الحاجه. اكو شغلات رخيصه، اكو شغلات متوسطه، واكو شغلات غالية. طبعا كل شيء سعر، انت السيد العارفين بهذا الشيء. بس انا شفت اكو تنزيلات من 10 الى 50%، يعني موجودة هذا الموضوع. هنا تخفيضات شملت 20%. هذا الطابق كليته كل شيء، اي شيء تاخذه 20%. يا جملة الازق، تخفيضات لو تنزيلات؟ برايك انت خبير بهذا المجال. تنزيلات او تخفيضات؟ اي، بالنسبة للمواطن من يشوف اكو مكان مكتوب عليه تخفيضات او تنزيلات، المن ينجذب؟ تخفيضات اكثر. تخفيضات. اي نعم. يحسها حقيقية. اي، لان التنزيلات راح تخلص مدى معين انه تخلص البضاعه، بينما هنا تنزيلات ممكن نعيدها مرة ثانية. العفو، التخفيضات. زين. أي. خريج؟ لا والله بعدني. طالب؟ اي نعم. ايش تدرس؟ طالب جامعه انبار. انبار؟ اي نعم، قسم الاعلام، كليه الاداب. حلو، زميل يعني. اي نعم، على راسي، الله يحفظك. اذا دائما مزوركم العوائل بهذا المكان؟ اي نعم، العوائل اكثر شيء. منو اللي يختار؟ منو يكون صاحب القرار، رجل لو المرأة؟ والله بقسم المفروشات دائما نشوف عند النسوان، يعني هن يختارن، اي اكيد. هم اصحاب القرار بهذا الجانب. اي نعم. الرجل عليه ينزل انه شغلات البيت يحاسب. دائما هي تتحكم بها المرأة بشكل عام. انا اشكرك جدا. كل الهلا. ممنون. على راسي. مع السلامه. مثل ما قلت لكم التفاصيل كثيره، لكن دا اشوف انه بسم الله ما شاء الله محافظة الانبار متجهة للقمه بالفعل، يعني موضوع الذوق، التفاصيل الموجوده، التوجه العمراني بهذه المحافظة يتطلب مثل هذا المكان اللي هو صوغه هوم، يعني مكان نقدر نقول متكامل، يعني اي شيء تحتاجه بالداخل راح تلقاه موجود، ومن ثم تطلع بنتيجة كلش حلوة من ناحية السعر وجوده المنتج بشكل عام. دا احكي لكم يعني. اما مواضيع الزينة والتفاصيل والديكورات فشي راقي جدا من ناحية الالوان، الاختيارات. ممكن كتاجر يجيب اي شيء موجود بالسوق ويقدر يشتغل بالفعل وينجح ويستفاد، لكن ان يراعي الذوق. هذا مشاهدينا بعد جولتنا السريعة بهذا المكان، التقينا او قدرنا نحصل بصراحة الشخص اللي انشا هذا المكان، وكان هو صاحب ذوق عالي باختيار البضاعة اللي تشوفوها وكل هذه التفاصيل. السلام عليكم. شلونك؟ السلام ورحمة الله. نتعرف عليك؟ انا ابو نور صباح. صباح ابو نور، حياك الله. تكون اقرب شوية عليه. اليوم بدنا نشوف انه مكان راقي جدا، اسعاره كلش حلوة، واكو دقه بالاختيار، اكو ذوق عالي. هذا معناته انه محافظة الانبار اليوم متجهة باتجاه القمه، او اكو من دا يقوم الذوق العام ودا يمنح الناس فد شيء مناسب بالسعر وذوق عالي. اي نعم. والله احنا شفنا المنطقة ودرسناها يعني. الحمد لله والشكر، يعني اكو التطور، اكو يعني العالم هم دا ساعدنا هم يعني على الذوق مالتهم، واحنا بدنا نوفر اذا ابو نور هو ذوق مشترك بينك وبين اهالي الانبار بشكل عام؟ اي نعم. زين، شلون مسيطر على الاسعار؟ انا اشوف انه الاسعار ما شاء الله يعني. الحمد لله، والله يعني احنا ما نريد يعني بصراحة حتى اكون صادق وياك، اللي يشوف المكان من برا يتخيل انه الاسعار كلش غالية، وهي البضاعة professional ما نختلف، لكن موضوع السعر فيكون اكو رد فعل، يجوز يعني انه اخذ من مكان قد يكون ارخص يعني. قليل صح؟ دائم خير من كثير منقطع، يعني هذا النظرية احنا مشينا عليها. هذا مبدا حلو. ايه، والحمد لله والشكر، يعني العالم يعني ما يعني ما يشكون يعني. لكن ابو نور هذا ما يعرضك للخساره ببعض الاحيان؟ لا لا، ماكو خسارة. ماكو خسارة. احنا ربحنا بالمنطقة وربحنا باهالينا. اي نعم. حلو، زين، ننطي العنوان للمشاهد مرة اخرى حتى يحفظ محافظة الانبار، الشارع العام، مقابل المحافظة القديمة. اي نعم. يعني هسه المحافظة القديمة هي تقريبا على يمين المكان، مو تمام؟ قرب مستشفى الصفوة. اكو مكان مشابه لهذا المكان لو هو يعني لا، لا. رقم واحد يمكن بالانبار بشكل عام، مو تمام؟ بس احنا والفرع الثاني بالشارع فلسطين. شارع فلسطين. بغداد. هي ادارة مشتركة؟ لا، هناك ادارة وهناك اداره، بس هي شركة واحدة يعني. شركة واحدة لكن ادارة مختلفه. اي نعم. شلون قدرت تسيطر على هذا الذوق الحلو؟ انا اريد تعطيني سر المهنه. احنا اكثر من واحد وتعرف يعني. اي نعم، شركة موجوده. بسم الله ما شاء الله. اسعاركم بصراحة حلوه. ما توقعنا انه نشوف هذه التفاصيل بهذا المكان. انا اشكرك جدا، مع السلامه. مشاهدينا، دائما ما تختار النساء هي ادوات المطبخ، لكن اليوم شفنا شيء مغاير. السلام عليكم، شلونك أستاذ؟ السلام، اهلا وسهلا، اني طه من حديثه. حياك الله. جينا هنا للرمادي اللي أستاذ على طه، انت زعلان ويا الجمهور؟ حياك الله، اهلا وسهلا. أهلا وسهلا. من حديثه. اي نعم. دا اشوفك مهتم بادوات المطبخ، يعني هذا دليل على انه انت رجل بيتوتي، تمام، وتحب العائله. اي نعم، والله اني صراحة وياي زوجتي هي اللي تختار. موجودة هنا. اي نعم، اي. بس هي حاليا بجولة يمكن بالمكان. اي، تدري النساء تحب الشغلات المنزليه. بس بهيك حاله راح تخسر هوايه، انت المفروض تكون وياها بالجولة حتى ما تاخذ وياها اموال. والله صراحة المحل حلو ما شاء الله وعجبنا، ويعني واحد هم فرصة يشتري. لاحظت يمكن موضوع الاسعار موضوع طيب جدا يعني. والله اسعارها طبيعيه، يعني مناسبه. لا، بالنتيجة اكو تخفيضات يعني. اي نعم. من 10% تنتهي الى 50%، يعني نص السعر. صحيح، عنده بعض الشغلات بيها تخفيضات وبيها مثل الهدايا هيك شيء، يعني لاحظنا اقدر بعض اسال الشغلات. سؤال؟ نعم. لون الطاوه ياثر على الطعام؟ والله هذه ما اعرف. ليش يختارون الوان صارخة دائما النساء؟ يعني تدري النساء تحب تغير، تحب يعني شغلات المطبخ يهتمون بها يعني. اذا بما انه عائلتك وياك، النتيجة راح تكون يمكن فد 300 الى 500 الف. لا، يعني تقريبا. تقريبا، تمام. انا اشكرك جدا. أهلا وسهلا. مع السلامه. 난 구름 위를 날고 있어. 아래엔 간혹 도시가 보이곤 해. 그 도시에는 또 다른 내가 하늘에 떠가는 비행기를 올려다보고 있겠지. 난 하늘을 보고 또 다른 나는 아래를 쳐다보고 있겠지. 묘한 짜릿한 그 속에 머물다 보면 어느새 제주. 제주행 비행, 신비한 세계로.